مرحبا أعزائي المشاهدين. اليوم وصفتنا ريك مكة. ريك مكة يسموها بالسويدي، وهي سندويشة الروبيان، وطريقة كلش حلوة وسهلة وطيبة ومفيدة جدا. ولا تنسون بالاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وتسوون لايك وشير للفيديو على مود يوصلكم كل جديد، وتابعوني التفاصيل راح تطلع لكم الشاشة، المقادير وطريقة العمل. ورجعنا لكم مرة ثانية. المواد المطلوبة، المقادير المطلوبة: عندنا روبيان مقشر مسلوق ومقشر يكون حجمه متوسط، ونحتاج إلى مايونيز، نحتاج إلى خبز بهذا الشكل، يكون مدور أو مستطيل أو أي نوع الخبز المتوفر عندكم، ويكون شوية طري، ما يكون من النوع اللي قاسي. ونحتاج ورق الخس، ونحتاج ليمون، طماطم، وفلفل أحمر، وبيضتين مسلوقة أو 3 حسب الرغبة. احنا نسوي 3 سندويشات، نحتاج 3 بيضات. وتابعوني طريقة العمل. نبلش أول شي نقطع الطماطم، ونقطعها على شكل شرائح أو شيف، تكون ثخينة قليلا وحسب الرغبة انتو شلون ما تريدون. أو عندكم إذا كان عندكم خيار أيضا تقدرون تستخدمون الخيار. وتابعوني بالوصفة وجربوها، جدا لذيذة وطيبة. نحطها على صفحة البندورة، ونجيب الفلفل مالتنا والبيض. أول شي نقطع الفلفل على شكل حلقات أو دوائر أو أي شي انتو تحبوه. انتو تفننون بتقطيع الخضار أيضا، نطلع البذور، ننظف الفلفل ونقطعها بهذا الشكل. وطبعا القطع احنا ايش قد نريد نخليها هي عايدة لكم. والكمية الروبيان او الجمبري او القريدس هي الكمية تقريبا 100 غرام لكل سندويشة للكبير. وطبعا كمية نص الكمية تصير للأطفال إذا يحبون القريدس أو الجمبري أو الروبيان. نضع المايونيز بهاي الطريقة، وطبعا راح يطلع لكم على الشاشة طريقة عمل المايونيز، منزلها بقناتي أيضا. تقدرون تسووها بالبيت، المايونيز أصلي، وتعرفون انتو شلون الزيت اللي تحطوه. نفرد ورق الخس ونضع البيض بهذا الشكل. وانتو حسب اللي تحبون، ما تحبون بيض ما تقدرون تستغنون عن البيض. ونحط شوية قليل من المايونيز بالوسط، ونصفط البندورة، نضعها بجانب الساندويشة والبيض بالجانب الآخر. والآن راح نضيف الجمبري في الوسط، والكمية مثل ما وضحناها بالفيديو 100 غرام، وانتو تقدرون تتحكمون الكمية المطلوبة. هاي السندويشة تكون كثير طيبة ومفيدة. وتابعوني لنهاية الفيديو راح تشوفون طريقة التقديم. وهاي هسه راح نبلشها، يا خلصت السندويشة، ما يحتاج لها وقت كثير، تقريبا ب10 دقائق أو 5 دقائق تقدرون تحضرون أحلى سندويشة جمبري أو روبيان أو القريدس. وراح نقطع شرايح الليمون، نقطعها شرايح دوائر، وبالنص نفتحها بهذا الشكل، ونزين طبقنا
ونحط الشبت أو الشبنت، نزينه الطبق مالتنا بالشبنت. أوراق الشبنت تكون جاهزة وفريش. وبعد ذلك نخلي شرايح الفلفل الأحمر. طبعا إذا ما متوفر فلفل أحمر تقدرون تستخدمون فلفل أصفر، أبيض، أخضر، أي نوع فلفل يكون عندكم. إذا ما تحبون الفلفل أيضا تقدرون تستغنون عنه، تستخدمون مكانه خيار. وهذا الفلفل الأحمر أيضا خليناه ورق الشبنت، نقدر نزينه بهذا الشكل يصير كلش حلو. وتقدرون يا أعزائي المشاهدين أي نوع خضار تحبوه تستخدمون بتزيين المكة أو السندويشة مالتنا مع هاي السندويشة، وتطلع كثير طيبة إذا تخلون خضار أكثر وتستخدموها كوجبة رئيسية. كلش طيبة. هاي راح نبلش وياكم السندويشة الثانية والثالثة أيضا نفس الطريقة. على مود لا يطول الفيديو أنا سويته بهاي سندويشتين، وطبعا انتو حسب الرغبة تقللون من المايونيز أو تكثرون. ونفس العملية راح نخليه الورق الخس ونصفطه بشكل يكون حلو. الخضار الأخضر يكون من برا والمكان الفاتح أو الأبيض يكون من الداخل. ونضع أيضا مايونيز، قليل من المايونيز بالوسط إذا حبينا، وراح نرتب السندويشة الثانية أيضا بهذا الشكل. وصحتين وعافية، ولا تنسونا دائما باللايك والشير والسبسكرايب على مود يوصلكم كل جديد. وتابعونا بالفيديو القادم إن شاء الله بوصفة جديدة. تحياتي مطبخ الشيف إدمون.